السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على رسول الله. البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده، ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال واحسن الظروف ان شاء الله. بالنسبة لهذا الفيديو ديال اليوم، هو عبارة على الضريس اللي درت للجلابه. مهم، واحد الطرف ديال الفيديو اللي هو ديال الهرم تسرع ليا حتى هو، ما عرفتش شنو هو الاشكال علاش تسرع، ولكن بالنسبة ان شاء الله غادي ندير لكم شي ضريس هكا ديال الهرم اللي غادي نوريكم فيه كيفاش كندير، يعني نشرح لكم بالتفصيل، حيت شوية الفيديو ما باينش بزاف. المهم، هنا عندي الجلابه ديالي، ثبتها على الوساده بطبيعة الحال بالنفيتات كنثبتوها، وكيف ما العادة دائما انا تنخدم بالخيط مبروم على ثلاثة الشعرات فقط. علاش مبروم الخيط؟ راه الطريز كيجي غزال البنات، كيجي زوين. ممكن هذاك الطريز اللي درت انا في الوسط ممكن تخليوه بلا طرز، وممكن ديروا فيه العقيق، يعني راه كيجي زوين عاطي للعين، كيبان كبير. ممكن ديروا الحبكة قبل ما ديروا الطريس، ممكن ديروا الحبكة. هنا بالنسبة للهرم كنضربوا في الثوب وكنديروا غريزة واحده، غريزة في الثوب. ملي كنديروها نتوما راه كنديروا غريزة، ومن بعد كنزيد غرزه، يعني في داك الخيط داك بين الضربة والضربه في الثوب كنزيد واحد الغرزه تما كنبدا نزيد. علاش سميتو الهرم؟ حيت انا كل ما انا غادا وانا تنزيد في الغرزات، يعني كندير الاولانية تنضرب في الثوب وكنرجع عاوتاني بين الثوب وبين الغرزه الاولانية كنضرب عاوتاني وحده، وانا غادا وتنزيد بحال الشكل ديال الكوزه. ملي انا غادا وانا تنزيد في الغرازي بحال داك الشكل هذاك ديال الهرم، انا غادا وتنزيد في الغرزات، يعني كنضرب الاولانية وتنضرب في الثوب، تنطلع الاولانية وتنهبط عاوتاني تنضرب في الثوب، وانا غادا وتنزيد. كندير الغرزه الاولانيه، الغرزه الثانيه، حتى كنوصل 7 الغرزات. ها نتوما هنا راه سميتو الهرم ديالي هو راه تيطلع، يعني كيكون اصلا هو عبارة عن غرزه واحدة فقط في الاولاني، وانا غادا وتنزيد فيهم. تنعتذر على هذا الفيديو هذا اللي مهم شوية، ما عرفتش شنو هو الاشكال، تتسرعوا لي الفيديوهات في التليفون عندي. ولكن مهم، ان شاء الله انا غادي ندير لكم شي ضريس ديال الهرم اللي غادي نشرحه لكم مزيان، واخا هذا غير باش يبان لكم مزيان الضريس كيفاش داير، حيت هو بادي بالهرم، ضروري داك الهرم خاصنا نديروه، اللي بطبيعة الحال كنعرفوا بانه الهرم راه هو بناء الغرز، يعني حنا غاديين وتنطلعوا في الغرزات ديالنا. فيه 8 ديال الغرزات هذا الهرم هذا، داكشي علاش كيبان كبير وعاطي العين، ما نقولش لكم تيعطي واحد الديكور زوين وساهل، راه ساهل جدا. انا غادية تنطلع بالغرزات، انا كنزيدهم وتنرجع تنهبط مع الهرم ديالي، وتنرجع عاوتاني الثوب وكنضرب فيه وكنضيف غرزه. هنا ضفت غرزه، هنا ضفت غرزه، وكنكمل على الغرزات ديالي، كنطلع حتى الفوق كنضرب الغرزات ديالي وتنهبط مع سميتو مع الهرم ديالي، كنمشي من واحد حتى كنوصل مثلا 4 ولا 5، وانا غادا وهابطه على هذاك الشكل هذاك. ما عرفتش شنو هو الاشكال في التليفون عندي، تسرعوا ليا غير بعض الفيديوهات، ما تسرعوش ليا كاملين، رغم انني ملي صورتهم راه تصوروا عادي، ولكن كان بامكاني نحيد هاد la partie هادي بلا ما نحطها لكم، ولكن ما ضروري خاصكم تشوفوا كيفاش الهرم تيتقاد، داكشي علاش خليته ما حيدتوش. هانتوما راه كيكون واضح، راه الحساب راه كلشي باين. هانتوما الشكل ديالو كيفاش كيكون. نتمنى انه الفيديو يكون واضح وتفهموا منه، واخا مسرع شوية تفهموا منه الطريقة اللي هي بسيطة بسيطة. ما انا غادا وتنزيد في الغرز، يعني نتوما ملي كنضرب في الثوب، ملي تنضرب في الثوب تنرجع سميتو ديالي، تنرجع الغرزه، الخيط اللي كيكون عندي عفوا بين الثوب وبين الغرازي ديالي كيكون عندي واحد سميتو واحد الخويط، هذاك كنزيد فيه. هنا كنجي الهرم اللي حداه كنضرب واحد، كنسالي الهرم ديالي وتنجي للثوب وكنضرب واحد الضربة وكنبعد واحد شوية وتنضرب عاوتاني الضربات، يعني ما كنخليش espace بزاف بين الهرم والهرم، حيت ملي كنجي كنزوق كندير الحبكة ديالي، ملي كدير الحبكة ديالي كنضرب في هذيك الوسط بين الهرم والهرم باش كتعطيني هذيك الدائرة اللي كتجي مقوسة في الجنب. هنا درت لكم وحده وعاودت الثانية، واخا كيف قلت لكم شوية المسرع، ولكن المهم راه تيبان واضح. وتنعتذر، ان شاء الله غندير لكم شي فيديو ديال الهرم غنشرحوا لكم مزيان، وان شاء الله نتمنى انه هاد la vidéo تنال الاعجاب ديالكم وتفهموها مزيان. المهم، في حال الا حبيتوا شي حاجة اخرى مرحبا، غير في تعليق ان شاء الله انا غادي نديرها لكم، غنعاود ندير لكم اي حاجة طلبتوها ان شاء الله نطبقها لكم، مرحبا. المهم، هاد الجلابه هادي راه من A à Z، يعني من الاول حتى الاخر غادي نديرها لكم بكل شيء، بالتفاصيل ديالها، بال finition، بكل شيء، مصوره كل شيء. ان شاء الله غادي ندير لكم كل شيء غتشوفوه. هانتوما هنا راه الهرم الثاني كنكمل فيه. هنا تسالى ليا الخيط بطبيعة الحال، دائما فاش كيتسالى لنا الخيط في الرانده باش ما يهرب ليناش كندخلوه في الثوب وكنخدموا عليه، ندخلو للثوب وكنخدم عليه باش ما يهربش ليا، حيت une fois تيهرب لينا خلاص الخيط هنا في الهرم راه صافي كلشي كيخسر. ضروري خصنا نخدموا عليه باش نثبتوه، خدموا عليه شي 3 ولا 4 ولا كاع، المهم ما نقطعوش حتى نقربوا نوصلوا ديك البلاصة اللي داير فيها الخيط ونكملوا. ها نتوما راه كل ما انا غادا وانا تنطلع في الغرازي، هو داير بحال الشكل ديال الكوزه، فاش كنبغي نوقف الكوزه ديالي ما انا غادا وتنضيف الغرزات على الشكل هذا، هذا الهرم هذا، وغادي يطلع زوين. وكيف قلت لكم عاطي العين، ممكن ديروا فيه العقيق، ال brillant كيعطيه ديك اللمعة. دائما العقيق كيعطي اللمعة، ولكن بالنسبة للجلابه هذه مولاتها ما بغاتهاش بالعقيق، بغاتها غير عادية بلا عقيق. نتمنى انه يكون واضح وتكونوا فهمتوا منه ان شاء الله. تنشكركم بزاف على التعاليق ديالكم، على اللايكات ديالكم، على المتابعة ديالكم. ان شاء الله هنا راه غادي نبدا باذن الله انا من بعد ما ساليت الكم ديالي كامل بالهرم اللي فيه 8 د الغرزات، ها هو. هو الشكل ديالو من بعد ما ساليت ليت كاملة. دابا انا غادي نكمل الدرس ديالي بحال قلت، غادي نزوقو نديرو ليه الحبكة، غادي نثبت الخدمة ديالي على الوساده. كيجي زوين صراحة، كيجي غزال، عطي مناظر. اليد الاخرى انا ساليتها نوريها لكم. ها هو مازال ما فينيتش ال finition، مازال ما حيدتهاش. المهم ها هو الشكل ديالو كيفاش كيجي رائع. انا غنبدا على بركة الله. غادي نجيو لهاد الغرزه اللي كاينه عندي هنا، اول غرزه باش بديت، هادي اللي كاينه عندي هنا، هادي هي باش غادي نثبت الخيط. بسم الله. هو هاد الخيط راه مبروم على 3، مبروم على 3 الشعرات. كنحسبوا 1 2 3 4، في الرابعة كنثبت الخيط عاوتاني، كنضرب غرزه في الخيط في الهرم ديالي. يا ربي انا ضربتها، وتنرجع عاوتاني كنرجع الاولانية، الغرزه الاولانية فاش ثبت الخيط كنعاود كنضرب فيها صافي. كنبدا دابا كنحبك، كنخلي الخيط هكا دائري على الوساده، تندخل تحت هاد جوج الخيوطه اللي صايبت، واحد كنحسب واحد باش كيجيوني الحبكات مقادين، 1 2، وكنزيروا هاد الحبكات باش يجيو ملاصقين، 2 3 4 5 6 7 8 9. كنضرب في تنضرب في نفس البلاصة فاش البلاصة الثانية اللي درت فيها الخيط. ها نتوما البلاصة الثانية هي فاش غادي نلصق الخيط ديالي عاوتاني. هنا درت 8 ديال الحبكات. كنجي عاوتاني عندي 1 2 3 4، 1 2 3 4. فاش كنجي لهاد الجهة الاخرى هنا كنجي عاوتاني للبلاصه، يعني للجهة الاخرى ديال الهرم، هي علاش كنجي وكنثبت الخيط ديالي. هنا ثبتو وكنرجع عاوتاني لنفس البلاصة منين جيت وكنثبت عاوتاني الخيط. وتنرجع في الخدمة ديالي، تندير ماشي يا ربي ماشي تنرجع، وانما تندير الحبكة. دابا غادي نحبك، كنجي كنخلي الخيط دائري على الوساده وتنجي لتحت ديال هاد جوج خيوطه هادو اللي كاينين عندي هنا، تندخل وكنخرج من الفوق. كنحسب 1 2 وكنزير كيف قلت 3 4 5. دابا هاد 5 غادي ندير الضريس ديال 1، يعني المنتصف. كنجي لهاد البلاصة هادي، تنجي لهادي اخر حبكة حبكتها، تندخل فيها الابره، تندور 3 المرات، 1 2 3. تندير الضريس ديالي ديال 1، تنقادو تنكمل الحبكة ديالي. يعني هنا درت 8 ديال الحبكات وهنا درت 5. غادي نكمل عاوتاني 1 الجهة الاخرى، 2 3 4 5. صافي، وكنثبت الخدمة ديالي. هنا وكنجي لهنا عاوتاني، كنجي لهاد البلاصة هادي باش كندير عاوتاني الخيط، كنثبتو وكنرجع للبلاصه الاولانية وتنثبت عاوتاني الخيط وتنرجع في الخدمة ديالي على شكل حبكات. كنمشي تحت الخيط، تحت جوج الخيوطه، كنحسب 1 2 3 4 5 6 7 8. صافي، تندير تنثبت عاوتاني الخدمة ديالي بغريزه. ها هو الطريز ديالي، ها هو الشكل ديالو كيفاش داير. كنجي لهذا اللي حداه عاوتاني غنخدمو حتى هو نفس الشكل اللي درنا في الاولاني، غنعاودوه ثاني. غادي نجي لهاد البلاصة هادي، اول بلاصة ديال الغرزه ديال الهرم ديالي، تندير الغرزه، كنحسب 1 2 3 4، والرابعة كنثبت، كنرجع عاوتاني في الخيط ديالي. دابا غادي ندير الحبكة ديالي، كنجمع الخيوط ديالي بجوج، تنحبك عليهم 1 2 3 4 5 6 7 8 8 الحبكات ديالي. ودابا غادي نثبت الحبكة ديالي. هنا غادي نحسب 1 2 3، يعني كنجي مقابل ديال هذه. ها هي هنا دابا عندي جوجات لهاد الجهة وجوجات لهاد الجهة، يعني 4. نجي للجهة الاخرى. تقريبا انا الجلابه كاملة خدمتها غير سميتو بالخيط ديال 3. ندير الحبكة عاوتاني دابا. 1 2 3 4 5. كنجي حتى ل5 وتندير الضريس ديال 1، نلوي على 3، نكمل الضريس ديالي. نكمل الحبكة ديالي على الجهة الاخرى. 1 2 3 4 5. دابا نثبت. وغادي نجي لهاد البلاصة هادي هي اللي غندير فيها عاوتاني الخيط ديالي. نجي نرجع فيها الحبكة ديالي. 1 2 3 4 5 6 7 8. دابا عندي 8 د الحبكات. صافي كنحبس. نفس العملية غادي نعاودها بالنسبة للطرز اللي حداها. المهم انا غادي نحبس هنا باش نكمل الزواق ديال الهرب ديالي باش نقادو. كناخد خيط غادي نطرز الهرم ديالي. غادي نبداو كنجيو دابا حنا عندنا 6 ديال الغرزات. غادي نجيو للمنتصف اللي هو هذا هو المنتصف، 3 لهاد الجهة و3 لهاد الجهة، هذا هو المنتصف عندي. كنجي من اللور كندخل الخيط ديالي تنجي لهاد البلاصة هادي، تنحسب عندي 2 غرزات، 1 2 3 كندخل فيها. انا دابا دخلت الخيط كنرجع عاوتاني ديك التقيبه اللي درت الاولانية هي علاش كنمشيو ديما، هي اللي كنرجعوا ليها دائما. كنجي لهاد العوينة هذه اللي كاينه عندي هنا اللي لتحت ديال هذيك الاولانية، وتنرجعوا عاوتاني في هاد التقيبه الاولانية هي هذه، تنرجعوا ليها. كنمشيو عاوتاني لهذه اللي لتحت، وكنرجعوا عاوتاني للثقبه الاولانية كاع هي اللي كنرجعوا ليها، تنختموا بهذه اللي لتحت. نفس الشيء كنعاودوه للجهة الاخرى. كنجيو عاوتاني لهاد الثقبه هي مع باش كنهبطوا، وكنهبط سميتو الثقبه اللي عندي لتحت ديال هادي مباشرة، هي عاد كنهبط. كنرجع عاوتاني لنفس البلاصة، كنرجع عاوتاني نفس الثقبه، كنخرج منها وكندخل عاوتاني من هاد العوينة هذه اللي عندي هنا، من هاد الثقيبه اللي كان عندي هنا، وكندخل عاوتاني ديك الثقيبه. ها هو الشكل كيفاش داير. بالنسبة لكيفاش يتخبى من اللور، غادي ندخل من هنا، ما غاديش تبان كاع، ندخل من الثوب اللي غادي يكون لتحت اللي هو اصلا هذا غادي نطويه وغادي نخدم وغادي نكفو. ها هو تخبى، وكنخرج حدا الضريس اللي حداه نفس البلاصة فاش غادي ندخل تقريبا. معاش كندخل كتبقى الخدمة ديالي كلها لداخل، ما كتبان كاع، تتبان حتى حاجة. نفس الشيء كنعاودو عاوتاني لهذا الضريس هذا، كندخل في المنتصف ديالو، كنجي عاوتاني لهاد البلاصة اللي الفوق، كنحسب جوج غرزات، وكنرجع عاوتاني في الثقيبه اللي عندي هنا هي فاش هي معاش كندخل. دائما هذيك الثقيبه هي اللي خاصني ندخل ليها عاوتاني باش كيعطيني داك الزواقه، باش تعطيني ديك الزواقه ديال داك الشكل هكاك بحال الوريضه. وكندخل عاوتاني هاد نفس الثقبه، كنجي لهذه اللي تحت مباشرة من الثانية اللي خدمت، وكنرجع عاوتاني في الثقبه ديالي. وكنجي لهذه اللي تحتها مباشرة، كنجي عاوتاني للجهة الاخرى، نفس العملية كنعاودها. كنهبط عاوتاني مع الثقبه اللي درت الاولانية، كنهبط لهذه اللي حدا الثانية اللي خدمتها، كنجي عاوتاني للثقيبه، خرجت ليا ليبرا. دابا تنجي لهادي اللي تحتها الاخرانية ما قبل الاخيرة، دابا غادي ندخل فيها. كندخل في الثقبه هذه، ها هو الشكل ديال الطريز ديالي كيفاش داير. مهم انا غادي نكمل الدروس كاملين تنتاليهم ونوريكم الشكل النهائي كيفاش داير. صافي انا نيت صافي ساليتها، نيت الاخرى حتى هي ساليتها. هانتوما هو الشكل ديال كيفاش داير. دابا باقي غادي نحيدهم حتى ال finition ان شاء الله غنحيدهم. هانتوما غتيجي غزال، هاي شي حاجة راقية. نتمنى انكم تجربوه ويعجبكم.